هذا البنات هنايا غنديرو 2 كيلو ديال الجلجلان. المهم انا شاريه 3 كيلو على حساب القوام اللي عندي. المهم راه يلاه حرقت هنا جوج، حمرت هنا 2 كيلو. وهذه هنا راه بعد ايلان، هانتوما هذا سميتو ايلان، ما عرفتش في الدول العربية شنو كيسميوه. وهنا عندي الشمر واليانسون، هانتوما حبه حلاوة والنافع حنا كنقولوا ليها. هنا عندي رابعه صغيره، رابعه صغيره، 250 غرام، 250 غرام فيها، لاني عندي الطحين 3 كيلو. هانتوما البنات، من بعد ما حطيت كلشي في البانيو، هنا هذا الجنجلان مطحون، هانتوما طحنتو ملين. هنا درت 2 معالق ديال القرفه، هذا الطحين اللي غربلت، هذا الكاوكاو نص مسحوق ونص مهروش، وهذا اللوز نص درت عاوتاني نص طحنتو، النص غيبقى صاين. هنا ايلان، وهنايا الزنجلان بقى صحيح، هنا صلغوه، وهنا حبه حلاوة والنافع، وهذا السكر glacé، واللي محكوكه فوق منه هي الجوز الطيب. دابا غادي نحركهم مزيان وغنخلطهم بزيت البلديه، زيت العود، وغندير نزيد شوية الروميه. يلا خليكم معايا تنخلطوه. هانتوما دابا نخلط العناصر كاملة النواشف، وعاد نزيد السوائل باش نبسس كامل الطحين بهداك الزنجلان والكاوكاو اللي طحنت مزيان وداك اللوز. هز شوية يدك النجمتي هكاك. ماشي. عا شوية شويه. ماشي يبان كله. انا بتبيني شويه. يلا. حني هبط يدك. افتح الثلاجة. صافي. هانتوما من كتشد لك كتولي، هانتوما من كتشد لك كتبقاي ديري بحال هكا هانتوما. المهم انا هنا درت الزيت البلدية خليط على ينيطرو، حيت العناصر مطحونه مزيان، تبقات لي دام عاوتاني ديالها ومعدليك والتخلاط كتجي هو هذاك. صافي دابا حبس ال live وسير جيب لي هز يدك ما كيبان الظلام. وها انتو دابا ملي درت فيها اللوز بحال اللي درت تقريبا نص كيلو هكا ونص كيلو طحنتو وصافي. هذه هي. نبين لك شويتك. يلا شوف اش كديري. هانتوما وكتبقى هذه هي السفوف ديالنا. هانتوما حبس قدامي.